Comment reconnaître l'homme de sa vie? C'est la même vision, les mêmes valeurs, les grandes valeurs, les mêmes valeurs. La décision كتخاد بيناتكم. ملي تعرف أن la décision كتخاد بيناتكم. L'homme de sa vie هو je respire, tu respires. تتنفس كتنفس. L'homme ou la femme de sa vie. L'homme ou la femme هو tu ne respires pas, je ne peux pas respirer. Tu réussis تنجحي أنجح. هذا هو l'homme ou la femme de sa vie. كيفاش نعرفوه؟ المهم سي ان غران سوجي. المهم المحيط اللي نتوما عايشين فيه كيأثر. المحيط نتوما عندكم الضحكه ديال والديكم، عندكم الفرحه ديال والديكم، عندكم الانفعال ديال والديكم. والمدرسه السلوكيه في امريكا اكدت على هذا الشيء هذا. كاينين واحد الحاجه اللي نوصيكم عليهم بزاف هما لي ميديا. لي ميديا خبر يفجر الاعلام ما غادي يفيدكم بوالو. اخبار ديال الليل مع 8 الليل كيف حال الافلام ديال الخليع الدراري الصغار. اخبار ما غادي يفيدوكم فوالو. اخبار غادي تيجيبوا غير الحوايج الخايبين، غيطلعوا لكم هذاك الهرمون ديال الكورتيزول اللي افيبلي لكم المناعه ديالكم. l'environnement. ملي كنهضر على l'environnement كنهضر على لي بيرسون توكسيك، لي بيرسون نيجاتيف، لي بيرسون نيزيبل. يمكن يكونوا في لا فامي، يمكن يكونوا في لي زامي، لي بروش، كوليغ. بيرسون توكسيك كخوا روج. خصكم تكونوا ديريزونابل، ما تتبعوش لو تروب. هذه هي اول حاجه. l'environnement، الفلوس، لارجون. دابا حنايا في وقيته ديال الازمه من الحسن بنادم يخلي عنده الليكيد، اللي عنده الليكيد يخلي عنده الليكيد مزيان. اللي عنده دي كريدي من الحسن يحاول يخلص هذوك لي كريدي من بعد. خصكم الوغ كاين لو ماركتينغ هو باش تعرفوا كاين انترنت، كاين ماركتينغ ديجيتال، كاين بزاف ديال الحوايج سوا بلو بلوغ سوا جو سي با بالميلينغ، انستغرام، فيسبوك، يوتيوب. عندكم بزاف ديال لي زوتي، عندكم بزاف في يديكم. في بلاصه ما تبقاو متبعين كورونا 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 الاعلام، اخبار اخبار اخبار. استعمل هذا لي زاكتيفيتي ديالك. Le marketing, c'est pour se faire connaître, باش تعرفوا. ولكن la vente, c'est pour avoir des revenus. فلوس. وانا كنعطي ديروا دي فورماسيون. انا ماشي ضروري تجيو عندي دي فورماسيون ديال لا فونت، كومون نو جامي راتي سا فونت، كيفاش لا بسيكولوجي دو لا فونت، كيفاش ديروا تبيعوا. نتوما عندكم الطريقه ديالكم. بغيتو تاخذوا هذا الشيء هذا سي بيان. خصكم تانفيستيو بيان سور في لا فورماسيون ديالكم، خصكم تقراو. كاين هي لينوفاسيون ولا كرياسيون. الا بغيتو ديباسيو لي كونكورون ديالكم خصكم تكون عندكم لينوفاسيون ولا كرياسيون. خصكم تكونوا ديريزونابل. ما تنقولش خصك تكون اوب صفر واحد، مي تنقول لك يفو با سويفر لو تروبو. خص تكون عندك لينوفاسيون باش تفيد الكره الارضيه، باش تفيد المغرب، باش تفيد الشعب. ان سيرفيس، ان برودوي، كيفاش غديفلوبي، كيفاش غطورو، كيفاش لينوفاسيون كرياسيون. بغيت نقول لكم واحد الحاجه، لا بسيكولوجي مهمه في هذا الدومين هذا. لا بسيكولوجي هي 80% ديال لا ريوسيت ديال البروجي ديالكم، و 20% سي جوست لو كون، سي جوست ماركتينغ، فينانس، انفورماتيك، جو سي با داك لو كومون كيفاش لا فورماسيون كي كتقرا جو سي با. ولكن لا بسيكولوجي هي 80% من النجاح ديال لي بروجي ديالكم. علاش من 10 ديال الشركات 9 كيسدوا البيبان ديالهم من بعد 10 سنين؟ هادو دي ستاتيستيك عالميه. علاش من 10 ديال الشركات 5 كيسدوا من بعد البيبان ديالهم من بعد 5 سنين؟ واش ما عندهمش دي ديبلوم؟ سي عندهم دي ديبلوم. واش ما عندهمش واش زعما لا سوسيتي المجتمع؟ نو، كاملين في مجتمع واحد. واش ماشي اذكياء؟ نو، كاملين اذكياء. لا بسيكولوجي خصكم تخدموا لا بسيكولوجي ولي بريوريتي. كومون جيري لي بريوريتي؟ خصكم تبقى واحد لاجوندا ولا واحد البلوك نوت ولا واحد الورقه وستيلو، او موان ورقه وستيلو غنكتب فيها مثلا اليوم بالليل غادي نكتب شنو غندير غدا، وهذا المشكل تحل. حيت منين غنفيق غدا الصباح
ماشي غنبقى ما عرفتش واش ندوش ولا ندير ولا ما عرفتش واش ما عرفتش شنو ندير، ما حتى تيدوز النهار نو ونبقى نتبع كورونا نو. غنشد ديك الورقه ولا غنشد هاد لاجوندا هادي خذوها تفيدكم. صاوبت لكم في PDF، صاوبت لكم في فورما بابيي. ها هي تتباع على شي انترناسيونال في 39,90 €، ولكن المغاربه سي موان 80%. الوغ لاجوندا كوتشين غتساعدكم، ماشي ضروري تاخذوا لاجوندا، يمكن لكم غير بستيلو ورقه. هاد لاجوندا هادي فيها عندكم كيفاش تجيريو لي بريوريتي ديالكم، فيها لوطو ايفاليواسيون ديال لا سيمين، ديال لا جورني، ديال لو موا، فيها دي زوتي اللي كينظموا لكم لي طاش ديالكم اللي كيسولوكم. هاد لاجوندا هادي غتفيدكم بوغ جيري لي بريوريتي ديال لا سونتي ديالكم. حنا دابا في وقيته ديال الازمه، وهاد الازمه هادي ديال كورونا كيخص بنادم يكون مستعد عقلا وجسما. يعني لا سونتي ديالكم كاينه واحد لا ميثود SA سبور اليمونطاسيون سومي ابرونتيساج. سبور مزيان لو ريتم كاردياك، مزيان لا سيركولاسيون سانغين، مزيان كيحيد كورتيزول، مزيان بزاف ديال الحوايج. لاليمونطاسيون كل 3 سوايع، مزيان تاكلوا خضار وفواكه، ودابا راكم مجموعين بيناتكم، مزيان بنادم يطيب شي حاجه زوينه، ياكل شي حاجه زوينه كل 3 سوايع، خضار فواكه. من الحسن الليمون فيتامين سي حامض كيجري الدم مزيان حتى هو. الوغ لو سومي النعاس ملي كتنعس كترتاح، الكور ديالك كيرتاح، دماغك كيرتاح، كلشي كيرتاح، يعني كتولي مستعد انك تواجه حوايج معلومات اخرين، انك تريطي معلومات اخرين. لو سومي حتى هو مزيان للمناعه، تيقوي المناعه والابرونتيساج بيان سور، تحركوا هذوك لي نورون اللي عندكم. مزيانه القرايه، لا بيبليوثيرابي اكدت هادشي هذا. ميثود SA. هنا غنشرح لكم علاش هاد الماكله والنعاس والابرونتيساج ولو سبور مزيانين. علاش هادو هما اللي تيعطيوكم لينيرجي. لو سبور، لاليمونطاسيون، السومي، ابرونتيساج كيعطيوكم لينيرجي، كيعطيوكم الطاقه. اذا كان عندكم نقص في الطاقه تتكون انفعال خايب. غيهضر معاك شي واحد تقول له بعد مني انت سخفان، ما في ما ندير والو، شنو لا ما بغيتش. انفعال خايب يعني نقص في الطاقه يعطي واحد الانفعال خايب. انفعال خايب كيعطي واحد القرار خايب. قرار خايب كيعطي فعل خايب. فعل خايب كيعطي نتيجه خايبه. يعني خصكم تخدموا على لا سونتي ديالكم، على الانرجي. الازمه هذه خصكم تحلموا شويه. بنادم ولا حابس، بنادم ولا مقابل كورونا ما عارفش راسو واش عايش. بنادم عنده مشكل مع جوج حوايج، يا اما خايف يموت يا اما خايف تجيه كورونا. ما بقاش بنادم كيحلم. لي خيف فون فيفر، احلام كيخليو بنادم يعيش. يعني شوفوا كبير من حتى واحد ما يسمع لكم، شوفوا كبير من حتى واحد ما يكومونيكي معاكم. شوفوا كبير. واش ديما تنقولها، واش بغيتو عي حياه صغيره، انا بغيت عي واحد صغير، بغيت عي خبيز، بغيت عي ناكل ونعيش ونموت، بغيت ما تنسى هاد كورونا هادي. نتوما في قلبكم يا المغاربه، نتوما ظريفين، نتوما شالوغو، تتبغيو تعاونوا. كيفاش بغيتو تعاونوا لي بوفر؟ كيفاش بغيتو تعاونوا الفقراء؟ باش تعاون الفقراء هي ما خصكش تكون منهم. باش تعاون واحد فقير، خدموا. انت فقير خدموا، واخا في ديوركم خدم. كاين بزاف ديال لي ميثود، جو سي با، كتب كتاب، دير شي دي زوتي، كتب بلوغ، دير دي تراديكسيون. كاينين دي سيت اللي كيخلصوا على لا تراديكسيون. خدم، ما تساهنش باش تخدم، ما تساهنش. خدم بزاف، خدم انتيليجامون، خدم بديماري نوفيل اكتيفيتي. كنتي خدام شي حاجه، انت انتربرونور ولا اوتو انتربرونور ولا سولو انتربرونور ولا انفو انتربرونور ولا بو امبورط لو ستاتيو ديالك، ولا سالاري ولا كيف ما بغيتي تكون، ديماري اكتيفيتي جديده. باش ديماري اكتيفيتي جديده نعطيكم
واحد جوج ديال الاسئله شنو كنبغي وشنو كنعرف ندير. الوغ خصكم ديروا الفرق ما بين شنو كنبغي وشنو كنعرف ندير. خصكم تسولوا راسكم بزاف ديال الاسئله. شنو هما لي طالون ديالي، شنو هما لي زوبجيكتيف ديالي، شنو هما لي زونفي ديالي، فين انا واصل دابا وفين باغي نمشي وعلاش باغي ندير هذاك الشيء، فين واصل في العلاقات ديالي، في لي زافير ديالي، في البيزنس ديالي، في اتخاذ القرارات، في حل المشكلات، في الليدرشيب ديالي، وفين باغي نمشي، فين باغي نكون في العلاقات ديالي، فين باغي نوصل من المستقبل. الخوف انت نقول لونكسيتي راه المستقبل، هذاك الخوف من المستقبل ولا هذاك الشك ما عرفتش واش غننجح ولا لا، ما عرفتش شنو غيوقع، ما عرفتش هذيك لانسيرتيتود وهذاك الخوف. لو ستريس راه هو الخوف. كاين اللي تيقول لك تتقول له مالك اش كاين، تيقول لك راه ستريسي شويه، ما يقولش لك راني خايف، حيت لو ستريس هو الخوف. الوغ لو ستريس و لانسيرتيتود تيدخلوكم في لا كونفوزيون. كاينه واحد الحاجه اخرى اللي تدخلكم في لا كونفوزيون، هو ملي تتبقاو تفكروا في الماضي وفي المستقبل، في الماضي وفي المستقبل، في الماضي وفي المستقبل، كترول لا كونفوزيون. خصكم تانفيستيو. نقول انفيستيو ماشي ضروري فلوس، مي خصكم لو ميور انفستيسمون هو اون سوا. احسن انفستيسمون هو ملي كديروه على راسكم. انا عاودها لي زامي، احسن انفستيسمون هو ملي كديروه في لا فورماسيون ديالكم، في لا سونتي ديالكم. انفستيو، خذوا دي كوتش، دي فورماتور، خذوا انفستيو عليكم. 12 هو خصكم فلسفة التطور. هو بوتي با، تفيزيو كبير وي، مي خصكم تمشيو دقة دقة، بوتي با بوتي با، بوتي ا بوتي. لوازو في صون بشويه عليكم، دقه دقه، كل نهار نخدم شويه. خصكم يكونوا عندكم دي كوتش، دي فورماتور. الوغ 14 اخر حاجه باش ما نطولش عليكم هو ليزولمون. ملي تكون بوحدك ايزولي، بوحدي ما نهضر مع حتى واحد، ملي كتدخلوا في ليزولمون انكم بوحدكم كورونا تدوخوا. Les gens naissent qui servent la réussite. Les gens qui servent la réussite.